السلام، معكم نهى من ايكيا، واليوم جينا نكتشفوا nos prix imbattables اللي هما مجموعة من المنتجات اللي نقصنا لهم الثمن كيف ما عمرنا درنا من قبل. اجيو معايا بجولة باش نكتشفوهم مجموعين. اول منتوج غادي نبداو به هو la couette سافيرون. هاد la couette واللي كتسولونا عليها كاملين هي couette سخونة ديال البرد، كتكفل جوج الناس، فيها 2 متر و40 على 2 متر و20. هاد la couette هادي كانت 399 درهم ودابا كتبقى غير 179 درهم. كما غتلقاو مجموعة ديال الكراسة، منهم هاد الكرسي هذا front plein، كرسي بيض عالي فيه un mécanisme de sécurité. هاد الكرسي هذا كيجي مع les tables à manger، les tables العاليين وحتى les îlots بحال هكذا. كرسي متوفر فيه الوان ابيض واسود، كان كيدير 599 ودابا كيبقى لكم غير 399 درهم. وكاين حتى le vase style reine. هاد ال vase هذا تقدروا تستعملوه ك accessoire de décoration بوحدو، كيف ما تقدروا تزيدوا فيه الوريدات ديالكم. هاد ال vase هذا كيدير 129 درهم بعد ما كان كيدير 199 درهم. كانت هذه مجموعة صغيرة من les produits à prix imbattable ديالنا. تسناونا في الفيديوهات الجايين باش نوريكم المزيد، اولا بامكانكم تشوفوا المجموعة الكاملة في المتاجر ديالنا وحتى على الموقع www.ikea.ma، كما بامكانكم تتصلوا بنا اولا تواصلوا معنا عبر الواتساب. مرحبا بكم.